الفيديو اللي هتشوفوه النهاردة ده فيديو ترند، فيديو على الفيسبوك جايب اكتر من 5 مليون مشاهدة. فقلت اجرب الفكرة اللي هي مقدمها لنا في الفيديو العالي دوت اللي جايب المشاهدات الضخمة ديت. فقلت اشوف الكلام ده صح ولا لا. هي جابت كيس من اللحمة طلعته من الفريزر مجمد جدا، وقالت هتفكهولنا في 10 دقايق. فقلت اجرب. جبت كده كيس اللحمة وحطيته في بولة، وهجيب معايا كده ايه، شفشق من المية، وهغطي سطح اللحمة تماما لغاية ايه ما اللحمة الكيس يتغطى بالمية خالص زي ما انتم شايفين. وهنزل عليه كده هو بحوالي معلقتين كبار من الملح العادي الناعم بتاعنا، وهنزل بربع كوباية من الخل، وهقلب المية بالملح والخل، وهسيب الكيس فيها 10 دقايق. ديت الفكرة اللي هي بتقول لنا عليها في الفيديو. تمام، هنبص معانا كده هو دلوقتي هنلاقي الساعة كام، 2:36. ركنته كده هوت وفات عليه ال10 دقايق، ورجعت له تاني كانت الساعة 2:46. قلت اشوف بقى اللحمة عملت ايه، فكت ولا ايه الكلام ده صح ولا غلط. كيس اللحمة مجمد زي ما هو، مفيش الا هي يدوبك انفصل قطعتين كدهوت، واللحمة متلجة زي ما انتوا شايفين، ومفيش ولا قطعة لحمة فكت منه خالص. ركنته كده على جنب، قلت ايه هديله 10 دقايق كمان من معايا، وركنته كده يمكن يفك كمان بعد 10 دقايق زيادة. ورجعت له تاني لقيته زي ما هو، ولا فك ولا اي حاجة. بمعنى كده ان احنا الطريقة ديت مش صحيحة، والطريقة دي غلط، وفيها حاجة برضو غلط ومضرة. ان احنا طبعا ما ينفعش نحط المية على اللحمة مباشرة كده. المية لما بتوصل للحمة بتعمل لها بكتيريا. اللحمة يا جماعة ما بتتغسلش، اول ما بنكيسها كده بتبقى مكيساها نظيفة، وما بتتغسلش لانها المية اللي بتوصل لها دي غلط، بتعمل بكتيريا. معنى كده ان احنا طريقتنا المعتادة صح، ونرجع لطريقتنا زي ما احنا.